الجرسونه بتحط على وشها شنب رجاله، وبتحط كمان على راسها طربوش، وبتقول لها انت بتعملي ايه؟ والجرسونه بتقول لها مش انت عايزه تشوفي خانه جوزك؟ انا هوريكي كل حاجه بعينيكي. واول ما جوزها بيوصل بتلف في وشها عشان ما يتعرفش عليها، وبتشوف ان معاه بنت تانية. وجوزها اول ما بيشوفها بيقول انا حاسس اني شفت الشيف ده قبل كده، وبتقول له لا دي لسه اول يوم تيجي النهارده ولسه جاي من فرنسا. وبعد ما بيدخل مراته بتتعصب وبتقول انا اعلمك الادب. وبعد ما بيقعدوا البنت بتيجي وبتنزل لهم الاكل، ولما بتفتح الطبق بتلاقي ان في خاتم وبتفرح وبتلبسه، وبتقول له اخيرا انا عرضت عليك الجواز. وبيصربوا بلا انا ما عرضتش عليك الجواز، والخاتم ده اصلا مش بتاعي، وانا قلت لك انا لسه صغير ومش هتجوز دلوقتي. ومراته بتقول انا اسفه انا شكلي اتلخبطت، وبتاخد الطبق وبتمشي. وبكده تكون اثبتت للبنت انه مش هيتجوزها وبيلعب بيها. والبنت بتساله انت هتتجوزني امتى؟ وبيقول لها كده هنتجوز بس مش دلوقتي. ومراته بتيجي تاني وبتنزل لهم طبق، واول ما بتفتح الطبق بتلاقي تورته وعليه صورته ومعاه بنت. والبنت بتقول له مين دي؟ والبنت بتشيل الشنب وبتوري له انها مراته، وبيقول انت بتعملي ايه هنا؟ وبتقول للبنت انا مراته وهو بيتسلى بيكي بس. وحبيبته التانيه بتضربه بالقلم وبتقول له يا خاين. ومراته بتقول له لو فكرت تيجي البيت تاني هخلي العيال الصغيره تموتك.